سلام، اليوم جيت نوجد معاكم البيتزا هادية صوص بلونش الخفيفة، وتجي قطنية وتجي فارغة من الداخل وتجي رقيقة. اللي يحبوا البيتزا الرقيقة اكسترا بلا كيما انا كيما هاك صوص بلونش تجي تهبل، تجي روعة وبنينة بنينة، خير من صوص روج. اشاك فوا صوص روج تجي اخف من تاع صوص روج. لهنا رحت نوجد لها نطلع لها في الخميرة وحدها. كما تشوفوا درت الطاس هذا تاع البلاستيك، حطيت فيه مغرف تاع سكر كبيره ومغرف تاع خميره كبيره وثلاثه مغارف تاع زيت كبار. مغرف تاع خميره لهنا كبيره، راني ندير زوز بهديه صغيره باه تجيكم المزوق تاع وحده كبيره. وحطيت ثلاثه مغارف كبار تاع زيت، حركتهم مليح مليح حتى ندابت هذيك الخميره والسكر، ومن بعد غطيتهم بالبابي فيلم ونخليهم يطلعوا وحدهم على جنب هكا. الماء اللي حطيته، حطيت نص الكاس تاع الماء، نسيت ما هدرتش على الماء. هذاك الماء حطيته دافيه متلدلد شويه دافي هكا باه يطلع الخميره ليه. ولهنا عندي رطل تاع فارينه اللي 500 غرام، حطيت معها الكونتيتي تاع الملح، مغرف صغيره تاع ملح قدهم، حركت مليح مليح ودرت هكا شويه خوف في النص، حطيت فيه العظمه ونخلي هذيك الخميره طلعت شويه برك. انا لهنا كنت شويه مزروبه ما خليتهاش طلعت مليح، جست بدات تطلع برك كيما تشوفوا، جست حطيتها باسكو شويه مزروبه. وعندي لهنا شويه تاع حليب، كاس صغير تاع حليب، زدت له هاك شويه تاع ماء باه نبلبل الحليب والماء احسن. حطيت هذيك الخميره فوق العظمه وشللت الطاس مليح من الخميره وبديت نبلها. اشاك فوا نبل ونزيد شويه من هذاك الخليط تاع الحليب والماء. قلت لكم حطيت كاس تاع حليب وزدت له نص كاس تاع ماء هكاكا باه نبل بيهم. انا لهنا كترت فضالولي، نتوما ديروا حاولوا عينكم ميزانكم بركه. اشوفوا كيف خليتها تتلصق. هذه لاباط لازم تكون طريه طريه تاع الصوص بلونش، انا نحبها كيما هاك طريه. شوفوا كيف تتلصق، تكستير تاعها تتلصق طريه. من بعد نخلاها هكا شويه، بليتها بشويه، بليت يديا بشويه تاع زيت وبليت لها الوجه تاعها وخليتها لهنا كيما تشوفوا. درت لها الساشي هذيك وخليتها تطلع واحد خليتها واحد 20 مينوت ولا فايت واحد نص ساعه كيك حتى شفتها بدات تطلع شويه. باه عاودت دربتها كيما تشوفوا بيديا هكا مليح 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 باه تزيد تعاود تطلع. وزيد خليتها تطلع بوغ لا دوزيام فوا هكا. درت لها البابي فيلم وخليتها تزيد تطلع. ورحت نوجد في الصوص بلونش بيشاميل الاولى هذه الساحه. حطيت كيما تشوفوا هكا مرسو صغير تاع زبده، شعلت الغاز عليه خليه يذوب على نار قليله. خلا نار قليله، خلا ندوب هذيك الزبده. ومن بعد نزيد لها شويه تاع فرينه مغرف بركه مش كبيره ياسر. نبقى ندوب في هذاك الطرف حتى يذوب كامل. خلا من بعد نزيد لها، قلت لكم الفارينه وحطيت الحليب على جنب هكا، واحد الكاس ونص تاع حليب باه يتغالى. باه من بعد نعاود نحطوا الزبده هذيك والفارينه. قلت لكم الزبده زدت لها مغرف كما تشوفوا كبيره، ماهيش معمره ياسر تاع فارينه باه ما تجينيش عاقده ياسر. جست حركتها هذيك شويه شويه حتى تدير هذيك الفارينه تذوب مليح مع الزبده. ولازم الحليب يتغالى يبدا يتغالى ليه. نمرق به بلوتو، نعاود نحطو مش نمرق به، نحطو على الزبده هذيك. هذا لهنا نستنى فيه يتغالى، مازال ما تغالاش. لهنا كي بدا راح يغلي حطيته معها الزبده هذيك، ما كترتش جيست شويه بركه قد ما نسحق باسكو درت غير دو رونديل بركه. وعندي لهنا مرسو كبير تاع فرماج بلون حطيته فيه باه يعقد لي البيشاميل هذه. نحرك اشاك فوا نحرك حتى يذوب هذاك الفرماج.
وتعقد باسكو كون كترت الفارينه تجيني عاقده ياسر، مع الفرماج تجي عاقده خلا. انا هديه كي تكون عاقده ياسر نحب نحطها في ليكوتي، نغلف بها ليكوتي هكا، نديرهم بالفرماج ونحط لهنا. كي عدت راح نسقي بها من الفوق، ما كترتش ياسر، زدت لها شويه كريم ليكيد هذيك بعد فونديليس 4 فرomاج اني نخدم بها طول، دائما نقولها لكم ونعاودها لكم. وشويه تاع فلفل كحل كي بدات تغلي، شوفوا كيفاه بدات تعقد. لهنا كي نطفي عليها وتخليوها تبرد زيد تلقاوها عقدت خلا. ولا انا رحت لهذيك العجينه، لقيتها بدات تطلع شويه، طلعت شوفوا كيفاه من الداخل طالعه. زيد عاودت درت شويه فرينه في يديا، وكما تشوفوا نبقى نضرب فيها هكا شويه، ومن بعد نبدا نقرص طول. جيست ندير الفرينه في البلون دو طرافاي، ومن بعد لهنا ندير الفرينه نقرص بالفرينه قرص، وما تخافوش وحطوا الفرينه ما تخافوش منها كي تعود تتلصق، عقد ما تكون كيما هكا طريه عقد ما تجي خفيفه وتجي قطنيه من الداخل. شوفي لهنا جيست نحيو هذوك اللي في يديكم بركه، مشيو غير بالفرينه. ها شوفوا كيفاه الاز خلاه دوروها في الفرينه، ومن بعد اخدموا الاز خلام كي تغطيوها بالفرينه كامله، باسكو اللي في يدي دوكا هما اللي يتلصقوا، يخليوها تتلصق. شوفوا كيفاه لهنا غير جوست ديروا لها الفرينه تولي تمشي الاز خلاه. شوفوا كيفاه جوست هكا نحلها شويه بركه كوم طريه ما نحلهاش ياسر باه نقدر نهزها، ومن بعد نبقى نسوي بصوابع يديا هكا في البلاطو. انا نحبها رقيقه خلاه نتوما والسمك اللي تحبوه، اللي حبيتوها خشينه تخليوها شويه خشينه، انا نحبها رقيقه خلاه رققتها خلا مع هكا جوست تشيح سيبون. درتها رقيقه شعر دوك تشوفوا السمك درتها رقيقه خلاه، غير باه من بعد غير تطلع شويه بركه سيبون، باسكو ما يحبوش حنا تاع الدار ما يحبوش البيتزا الخشينه، يحبوها رقيقه. ولهنا اللي الفور ديجا مشعلاتو على 180 درجه، ولهنا نجيب هذيك لاصوص يعني لهنا الاولى ديجا ني حطيتها، هذه الثانيه نجيب هذيك الصوص تاع الفرماج اللي درتها كما تشوفوا، نسويها هكا على الوجه تاع العجينه كامله مليح كما تشوف هكا نسويها مليح جوست لي كوتي، نخلي غير شويه بركه من الحاشيه هذيك نخلاها، والاخرين نسويهم كما تشوفوا قد. ومن بعد التزيين يبقى اختياري، انا زينت هكا حطيت شويه تاع فرماج رابي كما تشوفوا على الاول حطيت شويه تاع فرماج رابي، من بعد حطيت هذا الكاشير، حطيت لي رونديل هكا، وشويه زيتون اكحل، وشويه سكالوب درت سكالوب مرحي درتهم هكا كراكب كما تشوفوا. حطيت لهم شويه ملح شويه فلفل كحل بركه، وحطيت لهم وعندي هذا البارميزان هذا فضل لي من قبل راح نحطه من الفوق. شوفوا لهنا الكريم ليكيد حطيت غير جيست شويه بركه هكا باه تجي طعمتها وحدها من الفوق، جيست حطيت درت هكا بركه شويه بركه من الفوق، وزدت هذاك الفرماج هذاك بودر بارميزان هذاك. قلت لكم التزيين يبقى اختياري، انا هذا واش عندي حبيت نديرها هكا تزيين على طريقتي سامبل، يعني ما درتش يعني حاجه هكا جوست تزيين خفيف بركه، كل واحد وكيفاه يحب يزين كيما هكا. وحطيتها في الكوشه غير جوست تشيح لي من تحت بركه، من الفوق انا ما نحبش نشعل على البيتزا من الفوق شويه، عندي مشكل بركه في الفور يطيب لي جهه بجهه، لازم تطيب الجهه هذه الاخرى تكون بيضه خلاها، لازم حتى نطيب الجهه اللي من بعد البلاطو الجهه الاخرى. وكي خرجتها انا عندي هذا شاليمو المطبخ، ما نحب ندير لي كوتي بالشاليمو، لهنا فينالمون عندي ياسر ما خدمتش به، ما حبش يمشي لي ما نعرفوا علاه، ملفه ندير به هكا لي كوتي يجيو هكا بالشاليمو، نشوطهم هكاك شغل بالشاليمو تجي واحد الشكل. خساره نتوما الا عندكم الشاليمو جربوها به وتفكروني تجي طعمه
العجينه بالشاليمو روعه، والشكل تاعها روعه روعه. انا خساره ما حبش يمشي لي. لهنا زيد كي خرجتها حطيت شويه زعتر من الفوق يابس وقسمتها، جات خفيفه وبنينه روعه يعني، والله قطنيه وسهله وخفيفه خير من صوص روج. انا نحب نديرها صوص بلون سورتو في رمضان، دائما نطيبها في رمضان. قلت لكم خساره التزيين ما بانش بالشاليمو، كون جا مشالي شاليمو تبان الشكل تاعها. انا ما نحبش نشعللها من الفوق، ما حبيتش نشعللها من الفوق، تجي حاطه نشوفوا كيفاه فارغه من الداخل، العجينه فارغه روعه من الداخل. اقسم بالله توكلوا لا تشبعوا، روعه. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم الطريقه وتعجبكم الوصفه. وفرصة أخرى إن شاء الله مع فيديو آخر. ما تبخلوش عليا بجيم وكومنتير، أبونيوا لي في القناة وفعلوا الجرس باه يجيكم كل فيديو جديد. وشكرا.